People are still in shock and panic in the northern Aleppo province, one of the worst affected Syrian areas, after the catastrophic earthquake that jolted parts of Syria and Turkey earlier on Monday. According to the Syrian Health Ministry and the Britain-based pro-rebel Syrian Observatory for Human Rights, a 7.7 magnitude earthquake jolted the northern Syrian provinces of Latakia, Tartus, Hama, Aleppo, and Idlib on Monday, killing at least 870 and injuring more than 1,300. يعني هزة أرضية اجتنا هيك شوي نحن بغراضنا نزلنا على الشارع كذا هيك العالم كله على الشارع هيك 7 درجات اجت الهزة وجانا خبر انه نزلوا بيات جينا توجهنا رأسا صار عالم مدنية يساعدوا الأنقاذ في عالم استشهدت في عالم طلعنا هون أخوي رامي هون وعيلته عمره 37 سنة عنده أولاد 2 صغار ووحدة لاحتها سماعات في إذنه وواحدة صغيرة لسه تحت الأنقاذ لحد الآن حاولنا نتوصل على الخلوي عبرن بس ما عبرت حدا طاول. الساعة 4:30 رجت الحواش ومن طلعنا على الشارع سمعنا خبطة جينا العالم كله اجت وسعرنا بسعر هالعالم قمنا نساعد هذا اللي علينا وإن شاء الله يطلعوا طيبين كلياتهم. والساعة 4:15 تقريبا 4:03 سمعنا رجة أخذنا الأولاد ونزلنا تحت بقى واقف شوية يعني لتحت يعني شفت البناية كلها نزلت بس بقي ممر البناية وبطلع بشوف وبنزل أنا طلعت هيك ثواني أنا طابق أول أنا بيتي 10 درجات أنا نازل يعني ولا طبت البناية تحت ما شفتها طبت بس ركضنا ركض أنا والناس يعني الرجة الثانية ركضنا ركض بعدين رجعنا بعد ساعة الاقي البنايتين نزلت حملتها حالنا ومشينا. According to statistics released by Turkey's Disaster and Emergency Management Authority, powerful earthquakes rocked southern Turkey and its neighbor Syria early Monday, killing at least 2,316 in Turkey